كانوا بكسروا بالدور هون وبكسروا بالابواب وانفجارات. طلعت هيك، طلعت من الشباك الا النار كلها مولعه، والبرادي عندي كلها، برادي الدار كلها مولعه، كلها خلعتها تخليع من الدار، وطلعت اهل الدار بالعافية، يعني طلعتهم الحمد لله رب العالمين، الحمد لله ما حدا صار له شيء.